ان شاء الله يا ربي. نديروا لخويا فقط الميكرو، قلنا كلمة في الختام، قلنا كلمه. ربي يحفظكم وربي يستركم، والله ما نقدرش كيف واش راك متمني؟ نتمني السكنة لولادي برك. وثاني ان شاء الله يبارك صحتي برك، صحتي، parce que الاطفال هذو ما يشوف فيهم حتى واحد، نخدم انا ولا يماهم. الصحة. يفرج عليك ربي وربي يشفيك ان شاء الله. ربي يشفيني ان شاء الله، ربي يحفظكم وربي ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. ان شاء الله. صحة ومريض. راهو مريض من الغير، راهو مريض. البرد البرد. عطيله الميكرو. وش بيك؟ ودي البرد اللي اثر علي البرد. استغفر الله. نتمناو بالدولة توقف معنا، تشوف حالتنا كيف راه دايره، تعطينا سكنه في خاطر هادو الدراري. ان شاء الله اختي، والله تستاهلوا كل خير.